السلام عليكم، نتمنى تكونوا بألف خير. الا عندك جزر وياغور ضروري تجربوا هذا العصير. كيجي خطير بزاف في المذاق، كيجي خاتر ومنعش، كيجي بحال العصائر اللي كتباع المعلبه اللي كيكون المذاق ديالها لذيذ بزاف. كيجي تماما بحال دوك العصائر، والاهم انه صحي بلا سكر وبلا فلو. غادي يعجب الاطفال ديالكم بزاف وغادي يكون صحي بالنسبه لهم. وبهذا العصير غادي يخليكم تستغناو على العصائر المعلبه، ما غاديش تعاودوا تشريهم نهائيا. والاهم انه كذلك يعطينا واحد الكميه كبيره. عندي هنا الجزر كيبقى على حسب الكميه اللي بغيتو. هنا عندي 6 ديال الحبات ديال الجزر، غادي نقشروهم. كنقشروهم عادي كما كان نقشروا الجزر. بالنسبه للكميه ديال الجزر انا استعملت هنا 6 ديال الحبات، ممكن تستعملوا 3 وممكن تستعملوا اكثر، يعني كيبقى على حسب الكميه ديال العصير اللي بغيتو. هاد 6 ديال الحبات راه كيعطيونا واحد الكميه كبيره ديال العصير. صافي غادي نقشر الحبات ديال الجزر كاملين وغادي نغسلهم مزيان. والجزر كيكون هذا هو وقته كيكون طري وما فيش هاد العصير، ما كيكونش فيه نهائيا المذاق ديال الجزر، ما كتعرفوش، كيجي بحال العصائر المعلبه، ما كتعرفوش باش مخدوم. غادي نغسل دوك الحبات ديال الجزر مزيان وصافي غادي نقسمهم كاملين هكا في النصف. غادي نقطعهم كاملين باش الحبات اللي كيكون هكا عندهم فيهم شويه ديال القلب خضر غادي نحاول نحيدو، يعني ما كنحيدو لهمش القلب كامل، لا كنحيدو غير ديك البلاصه اللي كتكون هكا خضراء. الا لقينا شي بلاصه خضراء هكا كنحيدوها. صافي حيدت له كاع البلايص اللي لقيت فيهم هكا خضر في الجنب. صافي هنا غادي نقطعوه هكا هكا على شكل هلال، غير باش هكا كيطيب بسرعه. وفي نفس الوقت من كنقطعوه كنشوفوا هكا الا فيه ديك البلاصه الخضراء راه كنحيدوها احسن ما كان هكا نطيبوه مجموع. غادي نقطعو كامل. غادي نعاودو نغسلوه ومن بعد غادي نديرو هكا في شي طنجره ولا هكا في شي كاسرول وغادي نطيبوه هكا، نخليوه يتسلق مزيان حتى كيطيب وكيرطب. هنا عندي 3 ديال الحبات ديال الموز، هاد الكميه ديال الموز راه كافيه مع داك الحبات ديال الجزر. غادي نقطعو داك الموز هكا قطع غير هكا باش كيتطحن بسرعه. ها هو الجزر من بعد ما كيطيب كنخليوه في داك الماء ديالو فيه باش غادي نطحنوه. هنا درتو في الخلاط الكهربائي، منها كيكون داك الماء صحي حيت كيكون طاب فيه الجزر، ومنها كيكون فيه كيخليه يجي خاتر اكثر وكيعطيه واحد المذاق. خويت داك الجزر بالماء ديالو في الخلاط وغادي نضيف له باقي المكونات. والمكون اللي غادي يعطينا الحلاوه لهذا العصير مع الموز هو التمر. هنا عندي التمر غادي نستعمل منه هكا 7 ديال الحبات ديال التمر، راه كتعطينا الحلاوه الكافيه، ما كنحتاجوش نستعملوا السكر نهائيا. هذا العصير كيكون صحي 100% هكا يعني، وفي نفس الوقت المذاق ديالو كيجي بحال العصائر المعلبه، بحال العصائر اللي كنشريو. وإلا بغيتو تستعملوا السكر ممكن، وإلا بغيتو كذلك هكا تنسموا حتى يعني ديروا الحلاوه ديال العسل. بهذه الطريقه كيعطينا واحد المذاق وكذلك واحد اللون، كيزيد لواحد اللون اللي كيجي رائع بزاف، كيجي اللون ديالو بحال العصائر اللي كيتباعوا. صافي عندي هنا 7 الحبات ديال التمر، غادي نقطعهم هكا صغار غير باش هكا كيطحنوا بسرعه. صافي من بعد ما قطعت التمر عندي هنا واحد الحبه ديال الياغورت، تستعمل ديال الفاني، ممكن تستعملوا كذلك ديال الموز، يعني على حسب المذاق اللي بغيتو. انا واخا استعملت الموز استعملت المذاق ديال الفاني كيجي بزاف مع الجزر، حيت غادي نضيف حتى من بعد واحد السكر فاني باش كيعزز ديك النكهه ديال الفاني في هذا العصير.
عندي هنا داك الموز اللي قطعته، ضفت له داك 7 ديال التمرات اللي كذلك قطعتهم، وغادي نضيف هنا واحد السكر ديال الفاني، وكذلك غادي نضيف حتى ديك الحبه ديال الياغورت ديال الفاني. ممكن تستعملوا حتى 2 ديال الياغورت، يعني على حساب الا بغيتو تعزوا اكثر النكهه غادي ديروا 2، وإلا بغيتو نتوما غادي ديروا وحده، وغادي تشوفوا المذاق راه كيجي ما كيحتاج انكم ديروا 2 ديال الياغورت، راه كتجي المذاق ديالو باين وكيبقى يعني على حساب الذوق. صافي غادي نخلط مزيان باش كيتخلط داك السكر فاني مع باقي المكونات والموز، وصافي غادي نضيفهم للخلاط، ولا ممكن تضيفوا مباشره كلشي للخلاط الا بغيتو. هاد المرحله باش المكونات كيتجانسوا مزيان. صافي انا غادي نطحن كلشي مزيان، كلشي غادي نطحنه في مره واحده باش كنتحصل على هاد القوام اللي كيكون هكا خاتر بزاف، يعني هذا ما فيش الماء كاع، فيه غير داك الماء ديال الجزر. وهنا غادي نزيدو نضيفوا له الماء، يعني بالنسبه للماء كيبقى على حساب الختوريه اللي بغيتو. هنا كنضيف الماء في الخلاط باش كنعاد كنضيف الماء. بالنسبه للماء راه غادي تضيفوا، انا ضفت هنا يطرو ديال الماء، حتى ممكن تضيفوا حتى ليطرو ونص ولا 2 يطرو، حيت هذا العصير راه كيجي خاتر وكيعطي واحد الكميه كبيره. كما كتشوفوا انا خليته خاتر بزاف، يعني ممكن تضيفوا له واحد الكميه كبيره ديال الماء. انا خليته بحال هكا خاتر وعطاني هكا 3 يطرو ديال العصير بهاد الختوريه، يعني خاتر بزاف، يعني ممكن تخفوه عاد اكثر. ها هو القوام ديالو كما كتشوفوا راه كيجي خطير بزاف هكا. اللي داقو ما يعرفش كاع المكونات باش مخدوم، وغادي يسحبوا هكا داك العصير اللي كيكون جاهز، وهو كيكون صحي 100%، يعني ما كيكونش فيه حتى السكر. انا غادي نخوي معكم تشوفوا القوام ديالو واللون ديالو كيجيو رائعين بزاف. نتمنى تجربوا هذه الوصفه وان شاء الله غادي تعجبكم وغادي تعجب حتى الاطفال ديالكم بزاف. وإلا بغيتوا تستعملوا هكا السكر ممكن، يعني غادي تستعملوا هكا كاس ديال السكر ولا 6 المعالق ديال السكر في بلاصه التمر، غادي تستغناو على التمر وغادي يعطيكم هكا نتيجه اللي مزيانه، يعني غادي يعطيكم واحد العصير اللي لذيذ بزاف ديالكم وتجربوه وان شاء الله هذا العصير غادي يولي معتمد وكيكون هذا هو العصير اللي بحال العصائر المعلبه تماما جاهزه، وكذلك يعطينا واحد الكميه ان شاء الله غادي يعجبكم بزاف وغادي يولي معتمد واحد الكميه كبيره، وان شاء الله تجربوه غادي يعطي واحد الكميه كبيره. شكرا لكم والى اللقاء.